متهم مطلوب للقضاء، يحمل الجنسية الهندية، خريج كلية الطب، تميز بأنه أقوى داعية إسلامي في مقارنة الأديان في العالم في الوقت الحالي. اسمه ذاكر نايك. ما جريمة هذا الرجل؟ كل جريمته يا سادة أنه لا أحد في العالم كله استطاع أن يهزمه في نقاش أو جدال. What's the fifth question? I just ran out of questions now. كل جريمته يا سادة أنه أسلم على يديه الآلاف من كل الملل والأديان. Ashhadu that there is no God but Allah And Muhammad is his messenger and servant. His messenger And servant. and servants. كل جريمته يا سادة أنه أراد أن يضيء عقولا مظلمة ويرشدها إلى طريق الحق والصواب. And I pray to Allah subhanahu wa ta'ala that may He guide you further and to give you the best in this world and the akhirah, and inshallah to grant you Jannah. كل جريمته يا سادة أنه أحب الخير للبشر وأراد لهم السعادة في الدنيا ودخول الجنة في الآخرة، ولما عجزوا عن هزيمته فكريا اتهموه بالإرهاب. معكم حسن الحسيني، وهذا برنامج المختصر المفيد يأتيكم كل خميس الساعة 9 مساء بتوقيت مكة المكرمة. إذا ما كنت مشترك في القناة يسعدني اشتراكك وكتابة التعليق ووضع الإعجاب، كل ذلك يؤثر في انتشار القناة. فلنبدأ على بركة الله. في مدينة بومباي في العام 1965 للميلاد ولد ذاكر عبد الكريم نايك لأسرة طبية مسلمة. درس الطب وتخرج من كلية الطب، لكنه بعد تخرجه ببضعة أشهر انتقل من طب الأبدان إلى طب الأديان، حيث ولج ميدان الدعوة إلى الإسلام. هل سمعتم المثل الذي يقول رب تلميذ فاق أستاذه؟ لعله ينطبق على الداعية الطبيب ذاكر نايك الذي وهبه الله تعالى علما واطلاعا وذكاء وذاكرة، مما تفوق به على أستاذه الشيخ أحمد ديدات رحمه الله. التقى به في عام 1987 ميلادية وأصبح تلميذا له، وقد أثنى عليه الديدات وقال له: ما فعلته يا بني في 4 سنين استغرق مني 40 سنة لتحقيقه. هل هناك سر عند الدكتور زاكر نايك يريد أن يصرح به للحسيني؟ سري هو أنني أقرأ القرآن بفهم وأطبق رسالة القرآن وأتبع الحديث، وأي مسلم يقرأ القرآن بفهم، وحتى إذا كان غير مسلم ويدعو في سبيل الله بالحكمة سينجح في مسعاه وهذا هو السر بالنسبة لي. بدأ الطبيب ذاكر نايك دعوته مبينا وموضحا محاسن الإسلام وعرض عقيدة الإسلام والرد بحكمة على ما يخالفها من شرائع وعقائد في كل الأديان. And you said you are an atheist. Sorry, you said something? Yeah, I'm an atheist. You are an atheist or were an atheist? I still am an atheist. Still an atheist. In my talk, before I come to Charles Darwin, brother. Yeah. In my talk when I said that who is the first person who can know a thing, an equipment, who no one has seen before, what will your reply be? As an atheist. The creator, like you said. Great, very good. When I gave you so many examples, about more than 50 to 100 scientific points which human beings did not know, who could have mentioned in the Quran about Big Bang, the world is spherical, light of the moon is not its own light, borrowed light, that the sun is rotating, I did not know, you did not know, about the fourth state of matter, about the sky, the protected ceiling, about the water cycle, about geology. Who could have mentioned this, brother? Do you have any answer? I think it's God. MashaAllah. So finally you believe in God. Yes, I do. Yes, what you used to reject first is the false God. Now today, a few moments earlier, you came to know the true God. So do you believe there's one God? Yes, I do. MashaAllah. Do you believe the Quran is the word of God? Yes. Yes, I do. Ashhadu. Sorry. Ashhadu. I shall do. Allah. Allah. Ilaha. Ilaha. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna. Muhammadan. Abduhu. Wa rasuluhu. ورسوله. بدأ الناس يستمعون له
ويحضرون ملتقياته. غير المسلم يجلس بجوار المسلم. توسع نشاطه ليشمل ملتقيات جماهيرية التي أخذت تزداد شيئا فشيئا. ثم انتقل ذاكر نايك من مجرد مناقشة الأفكار المخالفة للإسلام إلى دعوة علماء غير المسلمين للمناظرة والحوار، فاستجاب له علماء النصارى والهندوس والبوذيين والملحدين، وأصبحت هذه المناظرات يحضرها الآلاف في الساحات والميادين وملاعب الكرة، وكان ذاكر نايك يخرج منها منتصرا دوما. ثم أنشأ ذاكر نايك قناته الفضائية التي أطلق عليها اسم بيس تيفي، أي قناة سلام، ولكل من اسمه نصيب. فكانت هذه القناة فعلا قناة خير ودعوة وسلام. بدأت دعوة ذاكر نايك تتجه إلى العالمية، وكانت هذه القناة فعلا نقلة عالمية لهذا الرجل، كيف لا، وهي تبث باللغة الهندية والإنجليزية والبنغالية واللغة الصينية وعلى أكثر من قمر، ويتابعها عشرات الملايين من المشاهدين في شتى بقاع العالم. وبدأت مقاطع القناة تنتشر على اليوتيوب مترجمة إلى عدة لغات. آتاه الله بصيرة في النقاش، وحسنا في الجدال، وحكمة في الكلام، وبراعة في الإقناع، ومهارة في الحفظ والاستحضار. وقد استطاع ذاكر نايك الذي يحفظ القرآن الكريم ويحفظ الكتاب المقدس للنصارى بعهديه القديم والجديد، ويحفظ الكتب المقدسة للهندوس والبوذيين حفظا متينا بالجزء والصفحة، وهو يقتبس منها النصوص بألفاظها بكل يسر وسهولة وكأنها أمام عينيه. أقول استطاع هذا الداعية أن يقنع غير المسلمين بإثبات حقيقة التوحيد وتعاليم الإسلام من كتبهم التي يقدسونها، وذلك بطريقة مبتكرة وأسلوب منطقي جذاب ليس فيها هجوم على الديانات الأخرى، مما حقق له الاحترام الواسع في أنحاء العالم. ومن أشهر مناظراته تلك التي عقدت عام 2000 مع المبشر وعالم الأحياء الدكتور ويليام كامبل في أمريكا، وكانت بعنوان القرآن والإنجيل في ضوء العلم. ومن النقاط التي وفق إليها الدكتور ذاكر نايك أنه ركز على الجانب الدعوي ومجال مقارنة الأديان والجدال بالتي هي أحسن، ونأى بنفسه وبدعوته الجانب السياسي، وابتعد عن تناول السياسات العالمية، وقد حصل على الكثير من الجوائز العالمية ومن دول مختلفة باعتباره رمزا للاعتدال، لكنه تحول فجأة من رمز الاعتدال إلى رجل إرهاب. قناته الفضائية بيس تيفي دخلت كل بيت في الهند، وأصبحت محاضراته مثار نقاش وجدل على المستوى الشعبي. الدكتور ذاكر نايك كان حريصا على عدم انتقاد سياسات حكومة الهند، وعدم الحديث عن التمييز العنصري والاضطهاد الديني الذي يتحدث عنه المسلمون في الهند، والذي يبلغ عددهم 100 مليون مسلم. نعم، تجنب الدكتور ذاكر نايك الاصطدام مع الحكومة الهندية، لكن لم يشفع له ذلك، حيث صدر قرار من الحكومة الهندية التي يسيطر عليها حزب بهارتيا جاناتا الهندوسي بالقبض على الدكتور ذاكر نايك بتهمة التحريض على الكراهية واعتبار قناته الفضائية وسيلة لغسيل الأموال. I would like to request the Indian media to show me one program anywhere which has been telecast on any of the Peace TV channels, any program or any portion of any program of Peace TV which is inflammatory, which promotes disharmony. خرج الداعية ذاكر نايك من بلاده هاربا، وبدأت عملية المطاردة والملاحقة، فقدمت الحكومة الهندية مطالبات رسمية إلى الانتربول الدولي بالقبض على ذاكر نايك في أي دولة كان وتسليمه إياها لمحاكمته، لكن لم يقتنع الانتربول بالاتهامات الهندية، وأعلنت رئاسة الانتربول عدم جدية الاتهامات، وطالبوا الهند بتقديم الإثباتات القاطعة. ودارت عجلة المطاردة، فقررت بنغلاديش منع ذاكر نايك من دخول البلاد، واتهمته أيضا بدعم الإرهاب بعد تفجيرات وقعت بها، وزعمت أن أحد المتهمين كان من مشاهدي قناته الفضائية. وبعدها حجبت حكومة سريلانكا قناة ذاكر نايك
الفضائية عن أراضيها بعد تفجيرات وقعت بها. سبحان الله، فجأة تحول ذاكر نايك إلى رجل إرهابي، وبعدها قررت بريطانيا منعه من دخول أراضيها بتهمة الترويج للفكر الإرهابي. وفي عام 2017 ميلادية أسقطت الحكومة الهندية الجنسية عن ذاكر نايك. انقلبت الدنيا على هذا الداعية وضاقت عليه الأرض بما رحبت، وفوجئ الداعية الهندي الشهير بحصاره ومنعه من الكلام والتضييق عليه وشيطنته وتشويهه، لا لشيء إلا لأنه يدعو إلى الله، لا لشيء إلا لأنه أقنع عشرات الآلاف بدخول الإسلام. ماذا يريد هؤلاء؟ ماذا يريدون؟ يأتي الجواب من الله: يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. أيها المسلمون، لا تقلقوا ولا تحزنوا، بل افتخروا بدينكم، فلو لم نكن على حق لما حاربنا هؤلاء. ولم أرى زمانا إن جلى فيه الحق عن الباطل كهذا الزمان. إن ذهب رجل سيأتي مكانه رجال، وكما بشرنا النبي العدنان: ليبلغن هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار، ولا يترك الله بيتا مدر ولا وبر إلا أدخله الله هذا الدين بعز عزيز أو بذل ذليل. عزا يعز الله به الإسلام، وذلا يذل الله تعالى به الكفر. قال الدكتور ذاكر نايك في إحدى تصريحاته بأن الهندوس في ماليزيا يتمتعون بحقوق أكثر 100 مرة من الأقلية المسلمة في الهند. تصريح عادي جدا، بل أراه مدحا للحكومة الماليزية بأنها حكومة عادلة وتمنح الحقوق للجميع. لكن خصوم ذاكر نايك استغلوا هذا التصريح وبتروه عن سياقه، فقادوا ضده حملة شعواء تحولت إلى معركة سياسية أزعجت حكومة مهاتير محمد، التي أعلنت إدانة تصريحات ذاكر نايك، ثم أحالته إلى التحقيق. وقامت الشرطة الماليزية باستجواب ذاكر نايك لمدة 10 ساعات. ويبدو أن الحكومة الماليزية شعرت بخطر التصعيد واتخاذه أبعادا دولية، فطلبت من ذاكر نايك الاعتذار. اضطر ذاكر نايك إلى الاعتذار عن تصريحاته، لكنه أصر على أنها ليست عنصرية. ثم رأت الحكومة الماليزية امتصاص الموجة ضد ذاكر نايك، فقررت منعه من إلقاء المحاضرات العامة. أيها السادة، طوقوه بدعواتكم، فهذا الرجل يستحق وقفتكم معه من أجل دينكم. ختاما أقول إن حصار الداعية العبقري الدكتور ذاكر نايك ومطاردته ومحاصرته بهذه الصورة يؤكد أمرين: ضعف المسلمين وقوة الإسلام. فهذه الحادثة كشفت لنا ما وصلت إليه أمتنا من الضعف والهوان، لدرجة أن الداعية المسلم الواعي المؤثر المسالم المثقف لا يجد أرضا تستضيفه تمكنه من تبليغ رسالة الإسلام. وفي الوقت ذاته هذه الحادثة تؤكد لنا قوة الإسلام في جذب العقول والتأثير على القلوب. فهذا الداعية لم يحمل سيفا ولم يحرض على قتال ولم يؤذي إنسانا. عجزوا عن مواجهة الكلمة بالكلمة والحجة بالحجة والبرهان بالبرهان، فلجأوا إلى أساليب الخسة والنذالة. لكنهم أثبتوا لنا أن سلطان الكلمة عند المسلمين أقوى من كل أسلحة الدنيا، أقوى من كل أسلحة الدنيا. ومؤخرا تناقلت وسائل الإعلام بأن الحكومة الماليزية بصدد إنشاء قناة تلفزيونية إسلامية عالمية ناطقة باللغة الإنجليزية بميزانية ضخمة وإمكانيات عالية للدفاع عن الإسلام ومكافحة ظاهرة الإسلامفوبيا، بالاشتراك مع الحكومة الباكستانية والحكومة التركية. نصيحتي للحكومة الماليزية: لا داعي لإطلاق القناة، يكفيكم أن تطلقوا ذاكر نايك.